اليوم باش نشارككم تجربتي ولا تنجموا تقولوا حلمتي. فما شكون منا يراها حاجة عادية وفما شكون يرى العكس. يرى انه لازمنا نتبعوا حلمتنا مهما كانت الظروف صعيبة. نحاولوا نعيشوها كما هي تفاصيلها المزيانة لتغرس فينا روح المغامرة. رجعنالكم بسيكلوكامب جديد، والمرة هذه نهزوكم الكف عباد تابع على معتمدية سجنان من ولاية بنزرت، المتميزة بتنوعها الطبيعي واختلافها من جبل بحر ومل اللي خلاها تكون وجهة سياحية لبرشا ناس باش يمارسوا غرامهم ويعيشوا تجارب جديدة. تبعني نوريك فيديو. كل خرجة نحب نشارككم الفيديو خاطر كلها أسرار ومعاني، وما تحلى فيا كان باللمة تاع الأصحاب، فينا اللي من بنزرت وفينا اللي من تونس، تلامينا باش نعديو مع بعضنا 3 أيام في طريق تونس العزيز علينا. بقينا نمشي أكثر من ساعتين، عملنا قريب 50 كيلومتر، الدنيا تسحب القلوب، قد ما تمشي فيها ما تحسش بيها، كأنك أول مرة مشيت لها. ملي توصل يعرفك البحر ونسمته يرجع فيك الروح وينسيك في الجهد اللي عملته باش وصلت. وصلنا للبلاصة اللي باش نخيموا فيها اللي مغطية بالجبل. ركحنا لي طونط بتاعنا على الرمل ونظمنا الماتريال وحطينا كل حاجة في بلاصتها. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on
اخر العشية تلمينا وبدينا نحضروا في الماكلة. جيب لنا الهريسه العربي، الهريسه العربي وحضر لنا دبوس بالله. حسيناش بيه، لعبنا عمنا تصورنا، والأهم اللي زدنا قربنا لبعضنا أكثر. شعلنا نار ودرنا بها من حكاية لحكاية اللي يتعدى الوقت يخليك تنسى كل الضغوطات والمشاكل اليومية. كل صباح نفيق أمل إن كل شيء يتغير كما نحبه إحنا وقت ما نحبه، لكن لازمنا نآمن برواحنا وباللي نعملوا فيه. هذه حلمتي وما زلت مواصل. أحلى حاجة في البلاصة بعد البحر ونظافة الماء اللي هي العين.
نلقاوها قريبة لنا ونلقاو فيها أهالي المنطقة يعبيوا منها الماء للشرب. ساعات نساو قداش محلاها وقداش محظوظين اللي عايشين فيها. لو كان بركا نركزوا على الحاجات المزيانة والإيجابية اللي دايرة بينا. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر. فويل لمن لم تشق الحياة من صفعة العدم المنتصر. كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر. ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت الشجر. إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ولم أتجنب عور الشعاب ولا كبة اللهب المستعر. ومن لا يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. آخر نهار فقت في الصباح ودنيا مزاد الظلام. طلعت للجبل، حبيت نشارككم منظر ونصور لكم الشروق. جاء الوقت اللي باش نروحوا فيه. بعد 3 أيام عدينا مع بعضنا، شفنا وتعلمنا برشا حاجات، تعرفنا وقربنا لبعضنا أكثر. لمينا الماتريال وحضرنا السكان وشدينا ثنية. رحلتنا اللي وفات نتقابل الجمعة الجاية. كانك جديد في القناة تنساش تعمل الاشتراك وبرتاجي الفيديو باش يوصل لأكثر عباد، وانتم زيد اعطيني رايكم واقتراحاتكم البلايص جدد نصوروا فيهم. سلام. دنيا تفنوا كيف وعيشة بنينا وعيشة بنينا. دنيا تفنوا كيف وعيشة بنينا وعيشة بنينا، ومن دنيتهم فوقنا يسينا.